مساء الخير. النهاردة هنعمل وصفة جديدة لنزلات البرد الشديدة والكحة اللي هي سعال الديك. هنعمل ورق جوافة وليمون وحلف البرد. حلف البرد ده نشتريه من عند العطار، تقولوا له عايزة حلف برد يديكي حلف البرد ده، ونغليه نحط ده معاه وده وعصرة الليمونة ونحطهم على النار، واللي عنده برد شديد يطلع منه، والكحة الصعبة تهدي خالص ويدفى ويبقى دفيان، واللي كان بردان يدفي. وخليكم معايا لما نسويهم على النار. واد لكيتي حاطينهم على النار وهم يغلوا لهم زي 10 دقايق كده ولا 7 دقايق زي كده يعني، لغاية ما ياخدوا اللون اللي هنا ديت اللي احنا حاطينه، ونحلوه بالسكر ونشربوه وتنامي. تعمليه بالليل، لازم تكوني عاملاه تاخديه بالليل او تاخديه واحدة على الريق الصبح، مرتين في اليوم، وتروقي على طول، وتكوني من غير علاج ومن غير دواء ومن غير اي حاجة. هو ديت علاج فعال ومجرب لكل الناس. خليكم معايا لما نشوفوهم في الكوباية. وهاد لكيت الحلف البر وورق الجوافة والليمون غليناه ورايحين نصفوه ونحطوه في الماء. ونحط معلقة سكر اللي عايز يحط اكتر يحط تبع الرغبة. ولو اطفال تحط لها معلقتين، علشان ده الاطفال بتحب المحلى، حط للاطفال. وفي ناس بتشربه من غير سكر خالص، بس انا بحب اشربه بسكر، يعني انا لما بنكون عايزه بنعملها بالسكر. واللي يعجبه الفيديو يدوس لايك واشتراك وشير، وشكرا ومع السلامه، وبالشفا للي يعمل.